ما غيختلفوش جوج الناس حول يعني مساهمة السينما في خلق أو آه، تكريس أو ترسيخ قوالب سلبية وصور نمطية على الأعراق والأمم والشعوب. والأخطر من ذلك هذاك الشيء اللي روجت ليه يعني اللي روجت ليه هاد السينما هادي حول العرب والمسلمين كونهم أنهم إرهابيين بالطبع ديالهم، مع أن التاريخ يعني تبت أنه ما كايناش شي ديانة أو لا ديانة للإرهاب، وأن التطرف هو أمر مشترك بين الشرق والغرب. وما كاينش يعني أكبر دليل على ذلك هو ما حدث لأوباما في علاقته أو عندما كان يهدد من ما يسمى بجماعة النازيين. والسينما كانت يعني سواء كانت هوليودية أو كانت عربية يعني أسست ورسخت الفكر المتطرف دون يعني من غير أنها تقرأ قراءة مستقبلية للتبعات ديال هذه الأعمال اللي يقدر أو يمكن تحول الواقع يعني صعيب وواقع مرير. أهم حدث كتربطوه السينما أو كيربطوه السياسيين أو كيربطوه المجتمع بالإرهاب هو ما يسمى بأحداث 11 من سبتمبر. في الحقيقة غناخد أنا هاد 11 من سبتمبر باش نحاولوا نشوفوا السينما كيف تكلمت، كيف مهدت، ويعني وكيف عالجت هاد الحدث. أول فيلم غنتكلموا عليه هو قبلة الليل الطويلة The Long Kiss Good Night. وهذا الفيلم هذا كتدور الأحداث ديالو حول واحد السيدة سميتها سامانتا كاين، وهي معلمة وأم لواحد الطفلة. كتلقى هاد سامانتا هادي واحد النهار ضربة في الرأس ديالها، وهاد الضربة هادي على إثرها كتذكر بعض الحياة أو بعض الأشياء أو بعض الأحداث من الحياة ديالها السابقة. وأهم شيء تذكرته هو كونها كانت عميلة سرية، يعني كانت عميلة سرية للغاية، يعني كانت يعني عميلة سرية ديال المخابرات وما إلى ذلك. و وكي يعني في التذكر ديالها كيسعى بعض من هذوك الناس اللي كانت كتحارب في الفترة ديال العمل ديالها كعاملة، كيسعاو باش انهم يقتلوها، واللي غيخليها واللي غيجعلها انها تقلب على محقق، وغادي تلقاه تستعن به محقق خاص. وكل ما تذكرت المزيد يعني من حياتها السابقة كيزداد الحجم ديال الخطر عليها. ولكن المهم في القصة هو أن في الفيلم كاين واحد المشهد كيروي تفجيرات مركز التجارة العالمي اللي وقع في 1993، يعني حسب الفيلم وقع في 1993 حسب الفيلم، بأمر وهو كان أمر من مسؤول في وكالة الاستخبارات المركزية. وكيسعى يعني في أحداث ديال القصة كيسعى مسؤول آخر لتنفيذ بعض التفجيرات اللي يحتمل أنها توصل لعدد الضحايا فيها 4000 قتيل. وفي الأخير كيتنسب هذا الحدث هذا كالعادة يعني كيتنسب للمسلمين، وهذا كله بهدف جني المزيد من المال ويعني جني المزيد من المال من الكونغرس الأمريكي. 1993, World Trade Center bombing, remember? During the trial, one of the bombers claimed the CIA had advanced knowledge. The diplomat who issued the terrorist visa was CIA. It's not unthinkable they paid and went bombing purely to justify a budget increase. You're telling me that you're going to fake some terrorist thing just to get some money out of Congress? Well, unfortunately, Mr. Hennessy, I have no idea how to fake killing 4,000 people. So we're just going to have to do it for real. Don't blame it on the Muslims, naturally. There, I get my funding.
وكتشير بعض التحقيقات إلى أن الموساد الإسرائيلي مثلا هو اللي خطط تفجيرات 11 من سبتمبر 2001، بدليل أن كل اليهود اللي كانوا خدامين بهذاك المبنى المفجر ما حضروش في هذاك النهار. كما أن بعض الصحف نشرت على أن الرئيس الأمريكي في ديك الفترة كان سيق الخبار أو كان في راسه الأمر، بحيث أنه يقال على أنه تلقى رسالة تهديد قبل أيام من الانفجار، إلا أنه ما قرأهاش. وهذا ما ورد يعني في نيويورك تايمز، يعني مجلة نيويورك تايمز في 2002. ويعني وكان المسلمين يعني كالعادة هم كبش الفداء. الفيلم الثاني هو الفيلم المعنون بالحصار للسياج. فبعد ما لقى الجيش الامريكي القبض على واحد القائد اسلامي، كتصبح مدينه نيويورك هدف الهجمات الارهابيه، وكيتعاون مدير قسم مكافحه الارهاب في مكتب التحقيقات الفيدرالي مع عميل من وكاله الاستخبارات المركزيه باش يحاربوا الخلايا الارهابيه المسؤوله عن هذه التفجيرات. وكتولى الهجمات على المدينه، فكتعلن الحكومه الامريكيه حاله الطوارئ، وكتحبس كل مسلم عربي كتحاصرهم في واحد المنطقه يعني مسيجه. وكان من ضمن هاد المحاصرين شاب هو ولد احد العملاء ديال مكتب التحقيقات الفيدراليه، وهو صديق رئيس قسم مكافحه الارهاب. وبعد استمرار ديال الحصار الايام عديده كيتدخل رئيس قسم مكافحه الارهاب اللي باش يرفع هذا الحصار، وكينجح في الامر. تصور هذا الفيلم في مدينه نيويورك وفي بروكلين وفي مانهاتن، ومنهاتن تحديد يعني بالضبط. وهاد منهاتن هذه هي اللي كاين فيها البرجين ديال التجاره اللي تستهدفوا في 11 من سبتمبر. لكن اللي كيلفت الانتباه في هذه المساله هذه هو ان عرض الفيلم كان في 6 من نوفمبر 1998، يعني قبل 3 سنوات فقط من تلك التفجيرات. Well, sir, Agent Hubbard, FBI. What I propose is that my office. Oh, God. London terrorism. This is New York City. The situation is appalling. They're attacking our way of life. The president wants it stopped, and there's only one way to do that. He's saying the president is prepared to take the necessary steps. Today, with the invocation of the War Powers Act by the President, I am declaring a state of martial law in this city. We intend to seal off this borough, and we intend to squeeze it. Do you have any idea what you're starting here? It's wrong. What they really want is for us to hurt children. Don't you ever again question my command, is that clear? I'm not under your command, Jeff. Take a look around, tell me if you really think that's true. يعني السينما الامريكيه بغات تحاول ما امكن تخلق في واحد النوع من التوازن في الخطاب ديالها، فاعتبرت واحد الفيلم المعنون بالمملكه دي كينغدوم، هو حول ان في المسلمين هناك المعتدلين هناك. وهذا الفيلم هذا كيحكي على انه بعد التفجيرات اللي كطال يعني احد احياء يعني الرعايا الامريكيين في السعوديه، تما هذاك الحي او هذيك الاحياء تقتل فيها واحد الصديق او هو جاسوس بين قوسين احد عملاء مكتب التحقيقات الفيدرالي الامريكي. فكيبتز هو صديق ديال احد عملاء مكتب التحقيقات الفيدرالي، كيتستفز هذا الشخص هذا اللي هو عميل في المكتب، كيبتز او يعني كيبتز المملكه العربيه السعوديه باش تشاركوا في التحقيق في الموضوع. فاعتبرت المملكه الامر من اختصاص السلطات المحليه،
لكنها يعني رضخات في النهاية لهذاك الضغط اللي تمارس عليها، بشرط أنها ما تجاوزش مدة إقامة فريق التحقيقات ل5 أيام. وصل الفريق وأمام يعني امتعاض ورفض السلطات يعني السعودية وعدم إبدائها رغبة في التعاون، وجدوا العملاء أنفسهم في سباق مع الزمن باش يلاحقوا هاد المسؤولين على الحادث. وكان الامر يعني اشباه بالبحث على كما تيقولوا على البرا في وسط التبن، برا في وسط التبن. ولكن يعني رافقهم احد الضباط السعوديين اللي بدا النيه ديالو في المساعده ديالهم باش يلقيو القبض على هاد الارهابيين، وكان لهم ويعني وكانت الموافقه في ذلك، وهي كانت نهايه ديال ذاك الضابط السعودي بحيث انه توفى وهو كيأدي الواجب ديالو. لكن المميز في هذا الفيلم هو انه كتمر بين الفينه والاخرى مشاهد ديال هذا الضابط السعودي اللي كان كيمارس شعائر دينيه او شعائر الدينيه الاسلاميه، وكيعامل الاسره ديالو معامله حسنه فضلا عن يعني التفاني ديالو في اداء العمل ديالو والانفتاح ديالو على الاخر. وهو النموذج في الحقيقه هو نموذج المسلم المعاصر اللي كيبحث عليه المجتمع الامريكي. فهذا الشيء اللي كترصد هذه الافلام من احداث هو ماشي وليد الصدفه او ابداع الخيال فحل، لا، هو تعبئه للراي العام واسترجاع يعني واستدراج ديالو للتعاطف مع الحرب ضد الارهاب، وهذا الارهاب اللي خلقته السياسات الامريكيه الصهيونيه اللي كانت يعني ممنهجه. وبهذا يعني تحولت الافلام الى اداه اساسيه لتوقع ردود الافعال المختلفه للشعوب والاشخاص. That's gotta go to work. Teaches these guys how to kill. The FBI would like an evidence response team in Saudi Arabia now. You have to let the tools of diplomacy work. This is not terrorism. This is a serial murder. If we Filthy. Janet, we're at the morgue. We're good at this. Let us do our job. When we catch the man who murdered these people, I want to kill them. You understand? Yes, I do. Every bomb maker at some point gets bitten by his. اخر فيلم ممكن تحدثوا عليه في هذه المساله هذه هو واحد الفيلم سميتو هوم اوف ذا بريف، يعني وطن الشجعان. وهذا الفيلم هذا كيروي قصه ديال 4 جنود، يعني باختصار هو كاين واحد جراح، كاينه معلمه، وكاين جندي وجندي من المشاة، وكانوا في مهمه في العراق، وكانوا تلقاو واحد الوعد بالمغادره ديالهم للاراضي العراقيه بعد يعني اسبوعين من تأديتهم للواجب ديالهم العسكري. فترسمات على وجوههم السعاده، وكانوا يعني مشاو لواحد الحي عراقي فقير باش يقدموا لهم بعض التغذيه وبعض الادويه. فجاهم واحد الانفجار يعني مفاجئ، ومات واحد الصديق ديالهم، يعني مات واحد الصديق ديالهم، والمدرسه او المعلمه تبطرات ليها. فكيرجعوا يعني بعد مرور مجموعه الاحداث والسياقات الدراميه، يعني كيرجعوا بعد الحادث هذا الولايات المتحده، يعني تاثروا بهول يعني ما راوا في العراق، يعني من ازمه ديال العلاقه ما بين العراقيين وما بين الجنود. فكيصبح التأقلم مع الحياة العادية هو شبه كابوس. فالجراح كيولي مدمن على الكحول، والجنديان يعني الآخرين يعني كيخضعوا جلسات فضفضة، يعني يسمى بالفضفضة،
جماعية باش يتمكنوا من الاندماج في المجتمع، باش ينساو الماضي ديالهم، في حين يعني تعقدات يعني الأمور عند المدرسة، حيث أنه اليد ديالها المبتورة كتشكل لها عقدة واللي قدم لها يد العون كتعتبره هي إهانة وتجريح. إذا بالنسبة لي الفيلم هو محاولة لتحسين صورة الحرب على العراق. وعلى الهامش فكيعتقدوا يعني هؤلاء يعتقدوا على أنهم كانوا تما باش يساعدوا وباش ينشروا الخير، يعني حتى لو كان ذلك يعني بالأسلحة وانتهاك حقوق المواطنين الأصل. إذا كما قلت هو الفيلم محاولة باش يحسن صورة الحرب على العراق وباش ينبه لتبعات هذه الحرب على الناس اللي كيخوضوها من المواطنين الأمريكيين. يعني رأوا في هذه الحرب يعني شافوا في هذه الحرب هذه فرصة باش يحسنوا المستوى ديالهم المادي أو ربما ساندوا قضيتها. لكن الحياة بعد الحرب أكثر مأساوية مما يتخيلون. ففي الأخير الفيلم هو حالة من مساندة الحرب ومعارضتها في قالب يعني إنساني، ويترك القرار في النهاية للجمهور. وبهذا يعني أترك لكم أيضا قرار جمهور هذه القرار في تقييم هذه الحلقة هذه، يعني نوديعكم على